متابعينا الأوفياء، مرحبا بكم في محل جلال الديكور. أمي الحبيبة الغالية، خالتي العزيزة، خالتي مدام، جدتي الحنونة، عمتي الأنيقة. دخول بلاطو في نحاس، ربي يبارك ما شاء الله، 3 pièces وكاين اللي يجي 2 pièces، ربي يبارك ما شاء الله، أناقة ولا أروع. تبعوا معي آخر فيديو، راح نشوفوا حاجة جديدة وحاجة تاع 2024. شوفي ربي يبارك ما شاء الله خالتي مدام، هذا السنيوات كامل جديدة. شوفي عندنا الموديل الأول واللي هو هذا، يجي 3 pièces بالرجلين خالتي العزيزة، ربي يبارك ما شاء الله، من الصغير للكبير. السعر تاعو يدير 1480. عندنا الموديل الثاني واللي هو هذا سداسي الشكل، ربي يبارك ما شاء الله، يجي حتى هو 3 pièces بسعر 1350. شوفي ربي يبارك ما شاء الله، الأناقة. الموديل اللي بعناه ب2 ملايين يوم يدير 1350. عندك الشكل الدائري أيضا 1350، احجام كبيرة. نهبطوا شوية، عندنا الموديل هذا 3 pièces ب 850. عندنا فيه عده موديلات كنت نتنقلوا ليها ونشوفوها تاع 850. الموديل الاول واللي هو شكل ovale، وعندنا هذه الاشكال المربعه كما راكي تشوفي خالتي مدام ب 850، 3 pièces، ربي يبارك ما شاء الله. السعر كان يدير 1200، اليوم يدير 850 الف. كيف كيف بالنسبة لهذا 850 3 pièces، هذا ثاني 850 3 pièces، اشكال جديدة انيقه رائعة، في الاختيار راح تدوخي 850. عندك هذا deux pièces خالتي العزيزة يدير 750 الف. كامل les modèles جديده، كامل les modèles هادو خالتي العزيزه، ركزي معايا، راهم في ال d'origine، ما يحولوا ما يزولوا. هذا خدمي لا روح خالتي مدام، حطي فيها واش حبيتي، ما يحول ما يزول، يبقى كيما راه موديل، الله يبارك ما شاء الله. نزيدو نتنقلوا نشوفوا موديلات اخرى، ركزي معايا خالتي مدام. عندنا هذه الموديلات ربي يبارك ما شاء الله، السعر تاعهم نديرو 1235 الف. هام لك ربي يبارك ما شاء الله 1235 كيما راكي تشوفي خالتي العزيزه. موديلات هايلين، 3 pièces، حاجة كبيرة ومليحه، الكبير كبير والمتوسطة وكبير، يعني ربي يبارك يهز لك كلش بالتقريب. نزيدو نشوفوا مع بعضنا هذا الموديل اللي تاعو 850، جاي في تقريب مربع الشكل، ربي يبارك ما شاء الله. وعندنا هذا الدائري، يصلحوا بزاف حوايج، يصلح للتاي، يصلح للقهوه، كيما حبيتو، لكم حرية الابداع، كل موديل وين حبيتو ديروه ديروه. des modèles كامل ربي يبارك ما شاء الله خالتي مدام. عندنا هذا الشكل الدائري جاي شكل شمس، يعني حاجة جديدة ومليحه بزاف، 1300 السعر تاعها. زيد على ذلك عندنا هذا الموديل يجي برجلين صغار، ها عندك هذا 1450. يعني كامل les modèles ربي يبارك ما شاء الله خالتي مدام، ما عليك غير تجي تختاري وتدي الموديل اللي يساعدك. اختي العروس انت ايضا ما تنساش تجي تزورينا وتشوفي الموديل اللي يساعدك. عندنا هذاك الحلويات، هذا يدير 195 في موديل كبير هايل وما مرصين، ربي يبارك. عندك ثاني هذا 195 في ربي يبارك، كامل جدد. زيد عندنا هذا الاطباق ثاني دخلت جديدة، هذيك شوفي ربي يبارك، حتى هو رزين يدير 75. كيف كيف بالنسبة لهذا 75. وبلا ما نساو les porte-gâteaux، les porte-gâteaux السعر تاعهم كيما قلنا لكم راهو هبط في السعر. الاسعار تبدا من 490، اغلى واحد يعني كان يدير 1200 و 1300، تلقاه دركا يدير 650، يعني ربي يبارك ما شاء الله في متناول الجميع الاسعار. مرحبا بكم. زيد عندنا اطباق كثيرة في النحاس كما راك تشوفي، كاين تاع 30، كاين تاع 35، كاين تاع 40، تاع 45، يعني كاين اشياء كثيرة خاصة بهذا الاطباق النحاسيه. نقول لكم امهاتي الحبيبات الغاليات العزيزات، كنت مع جديد اليوم، دمتم في رعاية الله وحفظه، مع السلامة.